العملاق استاذ رزاق، شلونك؟ الكبير. شلون صحتك؟ لا رجل، شو اسمه؟ فروخ. رزاق، شلونك؟ انا اقول لك اليوم يوم طبيت على المشاهد مالتك. مشاهدات؟ لا يعني على الفيديوهات. يعني حرامات تدافن نفسك. تقدر ذا الاغاني انا اكتبهن وانا يعني ارتب اللحن والوزن والقافيه وهاي السوالف. يعني ما عندك شاعر ويكتب لك هواي؟ لا. زين تدري تقوى بالتمثيل لو ما تدري؟ تمثيل؟ ايه. انا كان عندي خوف كلش كبير من الكاميرات، بس هسه كتليفون okay، بس ككاميرا او برنامج يعني احسها شوية يعني. اني هذا التليفون يخوف اكثر. والله 1+1 شكرا حبيبي. التليفون يخوف اكثر. ما انا التليفون يخوف اكثر من الكاميرا. ما انا شلون راح تخوفت من الكاميرا مال التليفون؟ ما انا صار لي يعني بال5 سنين افتح بث 6 قديم، انا كلش كل البرامج نفس الشيء.